صباح الخير يا بيه. انتي؟ ايوه يا سعاده البيه. انت عارفه اني عيان وعامل حادثه. ما فكرتيش تشوفي يمكن يكون لازمني حاجه ولا لا؟ لا مؤاخذه يا سعاده البيه. انت عارف حضرتك ان انا عندي شغل من الصبحيه بجمع في المحصول مع البنات. يعني المحصول اهم من انك تسالي او تشوفيني عايز ايه؟ لا مؤاخذه يا سعاده البيه. الشاي يا سعادة البيه. متشكر. العفو يا بيه. ما تجيبي فنجان لنعمت. نعم. العافيه يا سعاده البيه. تلاقيكي ما لحقتيش تشربي شاي الصبح. معلش عفيني يا سعاده البيه. كمان عندي شغل لازم انزل اشتغل مع زمايلي. يا ستي شغل ايه وغيره ايه؟ مزرعتي وانا حر فيها. ما تروحي تجيبي فنجان يا نجيه، مستنيه ايه؟ حاضر يا بيه. ناوليني الشاي يا نعمت. حاضر حاضر يا سعاده البيه. اه. سلامتك. ما تستريح يا بيه. اتفضل. اتفضل الشاي اهو. متشكر. ايه مالك قلقانه ليه؟ اصلي سايبه زمايلي بيشتغلوا وانا قاعده هنا. انت بتعرفي تطبخي؟ طبعا يا سعاده البيه. طيب عندك مانع تطبخي لي شوربه؟ يا سلام تحت امرك يا بيه. فنجان الشاي يا بيه. متشكر. اتفضلي الشاي يا نعمت. تعيش يا سعاده البيه بس اني. يا ستي انت عندك اجازه النهارده وانا كلفتك بمهمه محدده، يعني مش هتقعدي عطلانه ولا حاجه. امرك يا بيه اللي تشوف. عايز حاجة تانية يا سعادة البيه؟ لا لا لا، اتفضلي انت يا نجيب. اسمعي. نعم. نعمت هتطبخ النهارده، ابقي جهزي لها طلباتها. حاضر يا بيه. ما كانت تطبخ لك هي يا سعاده البيه عشان ما تكسرش بخاطرها. يا ستي لا بكسر بخاطرها ولا حاجه، بس انا نفسي اغير طعم الاكل اللي باكله. فيها حاجه دي؟ ابدا يا بيه. خلاص امرك. يا بيه بس. حضرتك متاكد اني مش هنزل اجمع العنب النهارده؟ متاكد طبعا. طب من فضلك ابعت تقولي الكلام ده لسفتحي. فتحي ده ايه؟ ده بيشتغل عندي. بس برضه قول له احسن ده بيزعق. تسلم ايديكي، الاكل هايل. وانا عملت حاجه؟ دي شويه شوربه يا بيه، هي دي شغلانه؟ لا برضو الاكل نفس. على فكره انت فيكي حاجات كتيره كويسه قوي. تعيش يا بيه. وشك فيه براءه وذكاء. مش عارف ليه من ساعه ما شفتك استريحت لك. ربنا يخليك يا بيه. هو انت ما عندكيش حاجه غير تعيش يا بيه وربنا يخليك يا بيه؟ امال هقول ايه يا بيه؟ انت مصره ما تاكليش؟ لا يا بيه. هاكل في المطبخ. على كيفك. ما قلتليش. نعم. ايه رايك في المزرعه؟ كويسه قوي يا بيه، عظيمه خالص. بس لا مؤاخذه، ناقصاها حاجات كتير قوي. حاجات زي ايه؟ يعني المفروض يعني احنا قاعدين حاطين ايدنا على خدنا وبنستنى الزرعه من السنه للسنه. دي مزروعه فاكهه، يعني مفيش بعد كده؟ برضو يا بيه ممكن يبقى جنبها حاجات كتير قوي. زي ايه؟ زي مثلا ما تاخذنيش يا بيه اللي بتكلم. لو كان في الجزء الشرقي الفاضي اللي هناك ده مزرعه دواجن. انا اسمع ان فيه مزارع دواجن بالمكن. فراخ تطلع اوام اوام وتجيب ايراد كويس. اهو في نفس الوقت بقى تفك ضيقه اكل عند الناس. وطبعا حضرتك بقى هتبيعها بسعر معقول يا بيه. الحقيقه انا فكرت في الحكايه دي كتير لكن ما كانش في حد بيشجعني. ها. وزي ما حضرتك بتقول يعني ان الزرع هنا فواكه. نقدر نعمل حاجه مفيده تانية قوي. زي ايه؟ نربي نحل. النحل؟ ايوه النحل طبعا حضرتك عارف بيتغذى من الازهار. مش هيكلفنا حاجه غير رعايته. انت ايه؟ اني نعمت يا بيه. ما انا عارف انك نعمت. عايز اقول انك عقليه كويسه جدا. ما بقالكيش ايام هنا ولحقتي تفكري في كل ده. دي حاجات كلها بسيطه يا بيه. نظرتي فيكي ما خيبتش ابدا. حاسس من عينيكي ان كل حضاره الريف المصري ورثها بالطبيعه. يا خبر تعيش يا بيه. لسه دراعك بيوجعك؟ يعني مش قوي. اشيل الاكل ده يا بيه؟ لا عنك انت، انا هنده لنجيه تشيل. لا يا بيه وليه اشيله انا؟ دي ما فيهاش حاجه. يلا يا بنات، اعملوا لكم همه شويه. يلا يا جدع انت وهو اشتغل بهمه. صباحنا وصباحنا الله. احنا لسه قلنا يا فتاح يا عليم. بتقولي ايه يا بنت يا كوثر؟ ما بقولش حاجه، بقول صباح الخير يا سفات. صباح النور. يلا اعملوا لكم همه شويه. حاضر حاضر اهو. صباح الخير يا فتحي. صباح النور يا نعمة. الله، تعالي هنا. رايحه فين؟ راح اشتغل، راح اقطف في العنب. لا، من النهارده فصاعدا مش هتشتغل. ليه؟ كفل الشر، انا عملت ايه؟ مش هتقطفي عنب يعني. انت هتطلعي فوق في الفيلا. شغلك هيكون في فيلا البيه على طول. ايه؟ ماني كويسه كده يا فتحي؟ ايه؟
هنخالف امر البيه؟ لا ابدا، ما قصدتش. اطلعي حد طايل. على الأقل هتاكلي المحمر والمشمر. محمر ومشمر ايه انت كمان؟ يلا يا نعمة ما تضيعيش الوقت. حاضر حاضر يا فتحة فندي. اهلا يا نعمت. اهلا بك يا محمود بيه. انا الحقيقه باجي هنا يومين في الاسبوع، ببقى عايز استريح